وهذا سؤال يقول: هل يجوز للبنت السباحة في مكان عام كالبحر بلباس السباحة الساتر؟ لا يجوز أن تسبح أمام الناس. المرأة تسبح أمام الناس يعني مهما كان اللباس ساترا يحدد جسدها. لا يجوز المرأة أن تسبح أمام الناس إلا تدخل بعباتها وتطلع بالعبات وملابس فضفاضة ولا تلصق بالجسم ولا شيء، لا مانع. أما إذا كانت الملابس تلصق في الجسم بحيث يظهر الفخذ، يظهر الساق، الذراع، الصدر، كل هذا لا يجوز أبدا. عليها أن تتقي الله تبارك وتعالى. وإذا تذهب بالليل، تذهب مع أماكن بعيدة لا يراها الناس، هذا هو الأصل. لكن لا تخالط الناس في أماكنهم للسباحة، والله أعلم.